بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم في حل هذا التمرين. هذا هو تمرين خاص بالدرس ديال البرودوي سكالير بالنسبة للجذع المشترك ترون كومون. التمرين السؤالية أحد التلاميذ قال لي فيه شي مسائل صعيبة باغيين نشرحهم ليه، فقررت ندير فيديو باش نحلو. سوا أ بي سي ان تريونغل تيل كو، عطينا القياس ديال الضلع أ سي هو 2/3، والضلع بي سي هو 3/2، والزاوية بي سي أ كتساوي بي على 6، يعني 30 درجة. سوا إي لو ميليو ديال أ سي. نجيو نرسمو هاد المثلث باش نتخيلو الشكل كيكون. إذن تريونغل كوم سا، هادي بي، هادي أ، هادي سي، بحيث أ سي 2 راسين دو 3. هما مطلبوش منا إنشاء، كنرسم غير باش نتخيلو الشكل. بي سي 3/2، هذا في 3/2، و بي سي أ هاد الزاوية هادي فيها بي سور 6. هاد الرسم ماشي في القياسات الحقيقية، 3/2 هي 1.5، هادي ماشي 1.5 باينة. إي لو ميليو دو أ سي، يعني هاد لو بوان هذا غنسميه إي. السؤال الأول، مونطخي كو برودوي سكالير سي بي سي أ كيساوي 9 سور 2. إذا نجيو سي بي سي أ يساوي، القاعدة الأولى ديال البرودوي سكالير هي لا ديستونس ولا ديستونس فوا كوسينوس الزاوية ما بيناتهم، ما بين سي أ و سي بي. سي بي سي أ كيساوي لا ديستونس سي بي، لا ديستونس بي سي هي 3/2، فلا ديستونس سي أ هي أ سي كتساوي 2 فوا كوس سي بي سي أ هي الزاوية سي اللي القياس ديالها بي سور 6، بي سور 6 كتساوي 3/2. غتمشي 2 مع 2 غتبقى من 2/3. مكسكيز 2/3 أ سي، فغتمشي 2 مع 2 غتبقى لي 3/3. والكوسينوس ديال بي على 6 هي راسين دو 3 سور 2 كتساوي راسين دو 3 في راسين دو 3 هي 3، و 3 في 3 هي 9، ولتحت 2. هو هادشي اللي قال ليا نلقاه. السؤال الثاني، اي اون ديدوير كو ا بي ا سي كتساوي 15/2. كيفاش نجبد ا بي ا سي من هادشي؟ حيت قالك اون ديدوير يعني خصك تجيبها من السؤال السابق. اذا لاحظوا هنايا ا سي هو هاد سي ا، خصنا نقلبو. ا بي خصني نجبدو من هنايا. كيفاش نجبد من هنايا ا بي؟ ندخل نقطة ا، او نجي هنايا ا بي ا سي، ا سي هو كاين، و ا بي باش نحصل على سي بي ندخل هاد النقطة سي. إذا غنجي نكتب أ بي أ سي وندخل هاد النقطة سي بعلاقة شاي. إذا أ بي أ سي est égal à C plus C B هادشي فوا أ سي. اش درت هنا؟ غير دخلت النقطة سي. دابا حيدو السي والسي بعلاقة شاي غتبقى لك أ بي هي اللي كانت عندي هنايا يساوي. علاش درنا هادشي؟ باش نديرو النشر. أ سي غنضربو في أ سي، بحال عندك عدد مضروب في الجمع ديال عددين، متجهة مضروبة في الجمع ديال متجهتين، أ سي غيتضرب في هذا و أ سي غيتضرب في هذا. إذا أ سي في أ سي هي أ سي أو كاري بلوس سي بي في أ سي إيكال أ سي أو كاري. جو بو لو رومبلاسي بما أن الكاري، إذا يمكن لي نحسب المسافة أس 2، ما بقاش ديك المتجهة مؤثرة. إذا 2/3 أو كاري. هنايا سي بي أ سي، وانا شنو حسبت؟ حسبت سي بي سي أ. إذا كتلاحظوا هاد المتجهة هادي لوبوزي ديال هاد المتجهة هادي، فأنا بغيت نقلبها غتخرج الناقص. إذا هنا غندير ناقص وندير سي بي سي أ كتساوي هذا 2 أس 2 4، و 3 أس 2 3، 4 في 3 هي 12 ناقص سي بي سي أ اون ديجا كالكولي، هو تسعود على 2 واحد المقام، مقام واحد هو 2. إذا 2 في 12 24 ناقص 9 غتبقى 24 ناقص 9 هي 15/2. هو هادشي اللي قالو ليا نبين. السؤال الثاني،
en utilisant le théorème d'Al-Kashi, montrer que AB كتساوي racine de 21 على جوج. نجي نكتب هذا التيوريم d'Al-Kashi شنو هو؟ في هذه الحالة ديالنا هذه. Alors 2. Le théorème d'Al-Kashi هو كتكتب واحد من لي كوتي او كاري كيساوي لا سوم ديال لي كوتي او كاري ناقص شي حاجة. شكون الكوتي اللي كنقلب عليه هنا؟ كنقلب على AB. إذا غنجي نكتب AB او كاري كتساوي الجمع ديال لي زوطخ كوتي او كاري. إذا AC au carré plus BC au carré moins هنا كندير البرودوي سكالير ديال هاد لي دو كوتي هادو. وهاد لي دو كوتي البرودوي سكالير ديالهم هو هذا سي بي سي ا. سي بي سي ا. دونك نعاود نشرح الكاش. إلا بغيتي ا بي او كاري شحال كيساوي كتجمع ا سي او كاري و سي بي او كاري ناقص جوج في البرودوي سكالير اللي مكون من دوك لي دو كوتي اللي درت ليهم الكاري هنايا ديال الكاش. مثلا مثال اخر اذا بغيت بي سي او كاري شنو كتساوي؟ بي سي او كاري كتساوي ا بي او كاري زائد ا سي او كاري ناقص جوج البرودوي سكالير ا بي في ا سي. اذا احنا كتبنا علاقه الكاش. دابا نعوض ا سي هو 2 راسين دو 3. اذا 2 راسين دو 3 au carré plus BC au carré هو 3 على جوج. إذا 3 على جوج au carré ناقص جوج في البرودوي سكالير سي بي سي ا اللي هو 9 sur 2 إيكال هذه هي 12 ديجا حسبناها زائد 9 على 4 ناقص هادشي جوج مع جوج غتبقى ليا 9 إيكال 12 ناقص 9 هي 3. إذا 3 زائد 9 على 4 كتساوي نوحد المقام هو 4. 4 فوا 3 سي 12 بلس 9. إذا هي 21 sur 4. وهذا AB au carré. دونك إذا بغيتي AB كدير لا راسين ديال 21 sur 4 est égal à الفوق racine de 21 و racine de 4 هو جوج. إذا جبر 21 على جوج. السؤال الثالث en utilisant le théorème de la médiane calculer BI. بغينا نحسبو هاد المسافة BI. alors عندنا واحد القاعدة سميتها مباهنة المتوسط أو le théorème de la médiane. اش كتقول هاد التيوريم ديال لا ميديان؟ نجي لي كوتي هادو بي ا و بي سي لي كوتي اللي ما فيهمش الميليو. عقل معايا في التيوريم ديال لا ميديان خص يكون عندي الميليو لان هذا كيتسمى متوسط. بي اي كيتسمى متوسط. هادشي سميناه تيوريم دو لا ميديان. اذا نساع لك الكوتي اللي فيه الميليو كتجي لي زوطخ كوتي اللي هما بي ا و بي سي. فكدير الى السؤال هذا ثالث فكدير بي ا او كاري plus BC au carré كتساوي شنو؟ كتساوي جوج BI اللي هو المتوسط BI au carrي بلس هنا كدير التخوازيام كوتي اللي مازال مديرناش شي حتى الساعة هو AC. إذا كندير AC au carré divisé par 2. هذه هي القاعدة نعاود نشرحها. إلا عندك منتصف أحد الأضلاع فكتخلي عليك داك الضلع وكتمشي للضلعين الاخرين وكدير لهم اس اثنان وتجمعهم. اذا بي ا او كاري زائد بي سي او كاري يساوي بي اي او كاري جوج بي اي او كاري جوج في المتوسط او كاري زائد التخوازيام كوتي اللي فيه المنتصف او كاري مقسومه على جوج. قاعده خصك تحفظها. شكون اللي عندي دابا ما معروفش هنايا هو بي اي. نطون كالكولي بي اي. بي ا عندي و بي سي عندي و ا سي عندي. إذا نجيب لك AC au carré هنا نخلي غير 2 BI بوحدها. إذا 2 BI au carré كتساوي BA au carré plus BC au carré والآخر غيجي عندهم غيولي موان AC au carré divisé par 2 يساوي نحسب بعدا عاد نتخلص من هاد الجوج هادي. دونك BA ها هي au carré هي 21 على 4 زائد BC هي 3 على جوج. إذا درت لها أو كاري هي 9 على 4 ناقص أسي هي جوج جذر 3. جوج جذر 3 أس 2 هي 12 على جوج. ألوغ
كده غيقول لي نختزل هنا الأفضل أنني نوحد المقام، نضرب هذا بجوج باش يولي عندي المقام واحد هو 4. ف21 زائد 9 ناقص غنضرب في جوج هي 24 يساوي 21 و 9 30 ناقص 24 هي 6. إذا 6 4. هاد الدو هادي دابا خصني نتخلص منها، فغتولي بي إي أو كاري كتساوي هاد الدو غتضرب في 4 هي 6 sur 8. إلا اختزلت بجوج هي 3 sur 4. هذا بي إي أو كاري وأنا باغي بي إي. إذا بي إي كيساوي الغاسين ديال 3 sur 4 اللي هي الفوق غاسين دو 3 والتحت غاسين دو 4 اللي هو 2. هكذا حنا حسبنا بي إي. ألوغ نمسح هادشي من فوق باش نجاوب على السؤال الرابع اللي بقى. ألوغ السؤال الرابع فيريفي كو بي إي كتساوي بي سي زائد 1 على 2 سي أ. ألوغ بي إي إيكال بي إي بإمكاني ندخل بي سي زائد سي إي، بإمكاني ندخل لو بوان سي. إذا دخلت هنا سي غنحصل على بي سي اللي بغيت، إذا ندخل لو بوان سي بعلاقة شارب بي سي بلس سي إي. بي سي بغيتها تبقى عندي زائد سي إي اش كتساوي 1 على 2 من سي أ، لأن إي الميليو ديال سي أ. إذا كتساوي 1 على 2 سي أ. هو داكشي اللي قال لي مبين ساهلة. خصك غير تدخل نقطة سي هنا، خص يبان لك أنك تدخل نقطة سي هنا. لا كيسيون بي اش قالك مونطري كو بي إي بي سي برودوي سكالير كيساوي هادشي. إذا بي إي بي سي. أنا في نظركم بما أن السؤال تابع هاد السؤال باش غنخدم غنعوض بي بداكشي اللي يلاه لقيتها كتساوي، لأن باينة عاطيك بي كتساوي شي تخربيقة ومن بعد قالك حسب ليا بي إي بي سي، فهو كان كيقول لك واسيدي هاد بي إي عوضها بهاد الذوينة اللي خرجت لك هنايا. إذا غنعوضها بي سي زائد 1 على 2 سي أ. هادشي كيعوض بي إي قالت ليا مضروبة في بي سي يساوي دابا غنشر بي سي في بي سي هي بي سي أو كاري زائد 1 على 2 سي أ نضربها في بي سي يساوي اش باقي خصني ندير باش نحصل على هادشي اللي بغا. لاحظ هنا 1 على 2 سي أ 1 على 2 سي أ بي سي سي بي الفيكتور اوبوزي باش نقلبو خصني نخرج الناقص، هي الناقص اللي غتولي عندي هنا بلاص الزائد. إذا بي سي أو كاري ناقص 1 على 2 سي أ سي بي. هادشي قال لي مبين. سي on déduire que BI est perpendiculaire à BC. باينة باش يكونوا perpendiculaire خص البرودوي سكالار ديالهم يكون كيساوي 0، وانا يلاه حسبت البرودوي سكالار ديالهم وبينتو كيساوي هادشي. إذا خصني نبين هادشي كيساوي 0 جو في رومبلاسي. إذا on a BI BC كتساوي BC au carré moins 1 sur 2 CA CB كتساوي BC هي 3 على 2. إذا 3 على 2 أس 2 ناقص 1 على 2 برودوي CA CB 9 على 2. كي غيقول لي راه CB CA ماشي CA CB، alors c'est la même chose. برودوي سكالار CA CB راه كيساوي برودوي سكالار CB CA. لا قلبتي المتجهات لا قلبتي الترتيب ديال المتجهات ما غيرتي والو. إذا هذا هو 9 sur 2 حسبناه. 3 على 2 au carré هي 9 sur 4 moins 1 sur 2 fois 9 sur 2 c'est 9 sur 4. 9 sur 4 moins 9 sur 4 est égal à 0. Ça veut dire que BI alors BI est perpendiculaire à BC. Produit scalaire كيساوي 0 donc les droites sont perpendiculaires. إذا كانت من الشرح لكم واضح نشوفكم إن شاء الله في تمارين جديدة. السلام عليكم ورحمة الله.